السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. غبرت عليكم شحال هادي ما درت شي فيديو. اليوم مشيت درت les courses في واحد ال magasin اللي زوينة بزاف هنايا في نونت، والاثمنه و la qualité صراحة زوينين، ما غتلقاوهمش في شي بلاصة اخرى من غير عند هادو. مشيت اليوم لل DPS، اللي كيعرفوا magasin ديال ال DPS، هما كيديروا ال gros، كيبيعوا بال gros. normalement كانوا دايرين حتى les particuliers، كيبيعوا حتى هكا بشويه، ما كيبيعوش غير ال gros. واليوم فاش مشينا تصدمنا انهم ولاو دايرينهم غير les professionnels، ما بقاوش دايرين les particuliers. ولكن المهم arrangينا les choses وقدرنا اننا ندخلو نتقداو. كيف ما كتشوفوا هنايا، نقول لكم، نوري لكم les produits ونقول لكم حتى les prix. بحال مثلا هنايا ال filet de poulet، كيف ما عارفين راه كيدير 8.99 الكيلو الا بغينا ناخذو بالكيلو. هنايا خديت 5 كيلو ب 26 اورو كيف ما كتشوفوا، يلا وصل زوين. هاد البطاطا هادي كتجي زوينة الصراحه، يا اما في ال air fryer في الفران ومقليه كتجي حسن. هذا sachet فيه 2 كيلو ونص، même pas 4 اورو. هذا الخبز ديال التاكوس كيف ما كتشوفوا، هذا داير 3 اورو وشي حاجه، المهم 3 اورو 70 بحال هكاك. الفرماج كانوا دايرين فيه promotion كيف ما كتشوفوا، كل وحده شحال فيها؟ كل وحده فيها 2 كيلو يمكن، ما نعرف، ما بانتش ليا. 2 كيلو في كل sachet، جوج ب10 اورو، ومخلطه مخلطه، فيهاش غير الموتزا. فرماج زوين الصراحه، رائع، احسن من اللي كنشريو في les magasins. هذا ما واصلش 5 اورو les tendres هكا، وكلشي عندهم حلال. خديت ربعة، ما واصلينش 5 اورو، 4 euros et quelques. هذا كباب، عندهم احسن كباب الصراحه، ندوق احسن من اللي كناكلو في الزنقه. وباش مزيانه ال magasin، كلشي حلال، كلشي عندهم حلال كيف ما كتشوفوا. كباب انا هنا خديت ثلاثة، و normalement كون كان كثر ناخذ كثر، حيت ما غاديش نقدر نبدا نمشي دابا كل مره، على حساب ما بقاش les particuliers. خديت هذا ال film alimentaire، هذا ما عقلتش، شي 7 اورو يمكن داير. les beignets calamar كيلو ب7 اورو. هذا الدجاج ديال les burgers، les nuggets. وهذا بحال ديال KFC، كيف ما كتعرفوا KFC هنايا ماشي حلال، يعني ما كنقدروش ناخذو من عندهم، ما نقدروش ناخذو الدجاج، ما نقدروش ناكلوه. هذا مكتوب فيه بحال ديال KFC كما كتشوفوا، الكيلو 7 اورو ولا même ما واصلاش كيف ما كتشوفوا. و la crème، وخديت حتى la crème، انا غنوريها لكم، ها هي كيف ما كتشوفوا la crème. خديت 6 يترو، الصراحة ما كاينش ما احسن منها، رائعه، و20 اورو ل 6 يترو، يعني شحال غتجي لترو؟ غادي المهم قل من les magasins كيف ما كتشوفوا، même pas 2 euros le litre، non plus je pense، non كثر. ولكن راكم عارفين بشحال كناخذوا غير la crème العاديه. هذه Président professionnel، الصراحة بنينه ديال الطياب. هادشي كامل اللي كتشوفوه هنايا خلصت ليه 158 اورو. راكم عارفين دابا كلشي غلا هنايا، وهذا كلشي غالي، باش تخلصي 158 اورو لهادشي كامل. وبحال دابا هادشي غيدار في ال congélateur، غادي يدي ليا مده، غنتهنى. كيف ما قلت لكم، مادام مبقاش غير les particuliers، ما غاديش نقدر نبدا نمشي كل مره، اللهم ندير هكا وكنتهنى مع الخدمه، كتجيني ساهله. نهار كنكون عيانه ولا كنكون باديه بكري ومعطله في الخروج، هكا كنخرج وعندي هادشي واجد، غادي نزيد غير هكا شي salade ولا les frites ولا بحال هكا شي حاجة سهله. وها الدراري تعشاو. يلا خليتكم في راحة الله حتى الفيديو واحد اخر ان شاء الله.